هالصورة اللي تشبه لك بيها شقد انظر لك صح مو. طبعا السلام عليكم، قناة سلوم المغامر. اليوم جاي اوصل لكم رسالة للناس الكبار وللأولاد الصغار، لأن جاي يصير حوادث بالشمورة، يعني بالواقعات جاي يصير ضرب للشمر من الأهل ومن الأولاد. أتمنى هاي تتخطونها، لازم تعلمون أولادكم إنه ما يضربون الشمر، لأن هو مجرد ممثل يوصل لكم صورة، التجسيد للإمام الحسين. جاي يراويك شلون كانوا يعذبون الإمام الحسين، شلون يحرموه من الماي. انت جاي تضرب الشمر لأن هو رجل عادي، ما جاي تضرب الشمر الحقيقة. ما لازم تسوي هاي الشغلات، لازم تتنوع للواقع وتظل بمكانك، ما يصير تنفعل وتروح تضرب الشمر، لأن هو ما مسوي لك شي، مجرد يراويك صورة للشمر الحقيقي. طبعا شوفوا هاي الثلاث مقاطع وانتم راح تعرفون شنو رأيي بهاي المقاطع الثلاثة. ما يصير انت جاي تروح للشمر وتلحقه بالبيوت ولا فروع حتى تضربه، لأن هو لابس بدلة ومجرد شاب عادي، هو ما يصير انت تروح تضربه. شوفوا هذين الثلاث مقاطع وانتم حكموا. مجنونك انا افتخر سموني مجنونك، عقلي اكتمل بجنوني مجنونك، شلتك رسم بعيوني مجنونك مجنونك على الهواء الله مجنونك. كان عبد الله بقبره، الحسين من مات عبد الله الرضيع حفر له ورا الخيمه ودفنه ورا الخيمه. بس لما تقاسمت العشاير الروس دوامهم كامل، الدور معظمها كامل. هاي زينب صاير فيها، هاي زينب صاير فيها، طايحة ونعيمة عين عليها. هاي زينب صاير فيها، طايحة ونعيمة عين عليها. إذا عجبتكم الفكرة أتمنى تحطون لايك، وأتمنى هاي الشغلات ما تنعاد بالسنة الثانية حتى ما نكون مسخرة للناس. ما يصير انت تروح تضرب الممثل ويعني هو جاي يجسد لك الواقع الحقيقي.